بسم الله. درس الحساب المثلثي لمستوى السنة الثالثة إعدادي، الموسم الدراسي 2015-2016، الحصة الثالثة. خذ دفتر الدروس، نناقشوا هذه الفقرة ديال الخاصيات مباشرة في الدرس. أصغر نعتبر UMN مثلثا قائم الزاوية في الرأس E، وليكن ألفا قياس الزاوية التي رأسها M. يلا خذ دفتر البحث، ارسم الشكل. يلا رسم مثلث UMN قائم الزاوية في الرأس E، وألفا قياس الزاوية التي رأسها M. يلا نشوف الشكل هو هذا. ما هو أطول ضلع في المثلث القائم الزاوية في رأيك؟ نعم، أطول ضلع في مثلث قائم الزاوية هو وتر. نكتب ذلك. نعلم أن أطول ضلع في مثلث قائم الزاوية هو وتر. نعبر عن ذلك بطريقة رياضية. إذا ماذا تمثل المسافة M بالنسبة ل MN؟ فعلا المسافة M أصغر من المسافة MN. وماذا تمثل UN بالنسبة ل MN؟ فعلا UN أصغر من MN، هكذا. إذا UN أصغر من MN، أو أصغر قطعا من MN، و EM بدورها أصغر قطعا من MN. وما دامت المسافة تكون دائما موجبة، أي تكون دائما أكبر قطعا من صفر، نقدر نضيف صفر من جهة اليسار. صفر أصغر قطعا من UN، و UN أصغر قطعا من MN. ونفس الشيء بالنسبة للكتابة الرياضية الأخرى. UM أصغر من قطعا من MN، يمكن أن نكتب صفر أصغر قطعا من UM وأصغر قطعا من MN. متفقين؟ يلا الآن غادي نقسمو UN على MN، وغادي نقسمو MN على MN. بإمكاننا أن نقسم طرفي هذه المتفاوتة على نفس العدد الغير المنعدم والموجب اللي هو المسافة MN. UN نقسمه على MN، و MN نقسمه أيضا على MN، هكذا. متفقين؟ بطبيعة الحال حتى صفر يمكن نقسمه على MN، وصفر مقسم على أي عدد غير منعدم يساوي دائما صفر. يلا MN على MN تساوي ماذا؟ نعم، هذه القيمة تساوي واحد. هي هذه القيمة كما تعلم تساوي واحد. نفس الشيء في هذه الكتابة الرياضية، غادي نقسموا M على MN و MN على MN على ذلك. ماذا سيبقى لنا؟ نعم، سيبقى لنا EM على MN أصغر ماذا؟ من واحد، وهذا ما سنكتبه في المرحلة التالية. يعني EM على MN أصغر قطعا من واحد، ونضيف صفر في جهة اليسار، أي EM على MN محصور قطعا بين صفر وواحد، وكذلك UN على MN قيمة محصورة بين صفر وواحد. الآن نرجعوا للشكل ديالنا، ها هو اللي هو المثلث UMN القائم الزاوية في الرأس E، ونحسبوا هنا سينوس ألفا وكوسينوس ألفا. يلا نبداو بالسينوس ألفا. نعم، سينوس ألفا يساوي طول الضلع المقابل على طول الوتر، أي UN على MN. يلا حسب معي كوسينوس ألفا. كوسينوس ألفا يساوي ماذا؟ نعم، يساوي طول الضلع المحاذي اللي هو UM على طول الوتر اللي هو MN، أي UM على MN. نكتب ذلك، ونعلم أن كوسينوس ألفا يساوي UM على MN، وسينوس ألفا يساوي UN على MN. يلا الآن غادي نعوض النسبة UM
على ام ان اللي عندنا هنا، هي لاحظ هذه النسبة اللي عندنا هنا هي هذه تماما، غادي نعوضها بكوسينوس ألفا. فماذا سنكتب؟ نعم سنكتب كوسينوس ألفا محصور قطعا بين 0 و1. شوف تاني معي هذه النسبة، انظر إليها او ان على ام ان، هي او ان على ام ان اللي هي تتمثل، نعم تتمثل سينوس ألفا. إذن يمكن أن نقول هنا نعم سينوس ألفا أيضا قيمة محصورة بين 0 و1 هكذا. إذن كوسينوس ألفا قيمة محصورة بين قطعا بين 0 و1، وسينوس ألفا قيمة محصورة قطعا بين 0 و1. بطبيعة الحال إذا كان العدد ألفا قياس زاوية حادة غير منعدمة. طيب إذا من الآن فصاعدا تذكر جيدا أن كوسينوس ألفا لا يتجاوز أبدا القيمة 1، وكذلك سينوس ألفا لا يتجاوز أبدا القيمة 1. وقت ما تعاملت مع الكوسينوس ألفا أو سينوس ألفا وحسبتيه ستجد قيمته أصغر قطعا من 1. السبب بسيط، لأنه في الصياغة ديال القاعدة ديال الكوسينوس ألفا وديال سينوس ألفا عندنا في الصياغة دائما بالنسبة للكوسينوس طول ضلع المحاذي على طول الوتر، وكما تعلم طول ضلع المحاذي أصغر من طول الوتر. إذا ما دام البسط أصغر من المقام فالقسمة ستكون أصغر من 1. وكذلك في صياغة سينوس ألفا اللي هو طول الضلع المقابل على طول الوتر، وأنت تعلم أن طول الضلع المقابل أصغر من طول الوتر. إذا ما دام البسط أيضا أصغر من المقام هنا فالنسبة ستكون حتما أصغر قطعا من 1. نمشي الآن طونجونت ألفا. يلا انطلاقا من الشكل طونجونت ألفا تساوي ماذا؟ نعم تساوي طول الضلع المقابل اللي هو او ان على ماذا؟ على طول الضلع المحاذي اللي هو او ام هكذا. متفقين؟ يلا دروك خذ دفتر البحث وغتحسب ليا سينوس ألفا على كوسينوس ألفا. سينوس ألفا راه عندنا هي او ان على ام ان، وعندنا الكوسينوس ألفا اللي هي او ام على ام ان. يلا عوض ثم بسط الكتابة. يلا خذ دفتر البحث أو ورقة الوسخ ثم عوض سينوس ألفا بقيمتها وكوسينوس ألفا بقيمتها، وستجد نتيجة مهمة جدا سنناقشها بعد قليل. يلا نبدأ بعملية التعويض. سينوس ألفا يساوي او ان على ام ان على او ام على ام ان. عوضنا سينوس ألفا ب او ان على ام ان، وعوضنا كوسينوس ألفا ب او ام على ام ان. يلا نحول هذه القسمة إلى جدال. ماذا سنكتب؟ نعم سنكتبها على هذا النحو او ان على ام ان في ام ان على او ام. يلا كاين هناك إمكانية الاختزال بماذا؟ نعم يمكن نختزل ب ام ان. فماذا سيبقى لنا؟ نعم ماذا سيبقى لنا؟ نعم سيبقى لنا او ان على او ام. يلا دروكا لاحظ معي هذه النتيجة اللي حصلنا عليها، هذه النتيجة، وهذه اللي عندنا أصلا هنا بالنسبة لصيغة الطونجونت. يلا هناك علاقة بين النتيجتين معا. شوف مزيان النتيجتين. نعم النتيجتين متساويتين. إذا ماذا يمكن نستنتج؟ نعم نستنتج أن الطونجونت ألفا يساوي ماذا؟ نعم يساوي سينوس ألفا على كوسينوس ألفا. يلا نعيد. طونجونت ألفا يساوي ماذا؟ نعم طونجونت ألفا يساوي سينوس ألفا على كوسينوس ألفا، ما دمنا حصلنا على نفس النتيجة. متفقين؟ نكتب ذلك. إذن طونجونت ألفا تساوي سينوس ألفا على كوسينوس ألفا. هذه قاعدة مهمة جدا في هذا الدرس، والتي تربط بين طونجونت ألفا وسينوس ألفا وكوسينوس ألفا. نسجل خاصية: إذا كان ألفا هو قياس زاوية حادة غير منعدمة فإن سينوس ألفا هو قيمة محصورة قطعا بين 0 و1، وكوسينوس ألفا قيمة محصورة قطعا بين 0 و1، وأخيرا طونجونت ألفا تساوي سينوس ألفا على كوسينوس ألفا. نواصل. ليكن أ ب سي مثلثا قائم الزاوية في رأس أ، وألفا
قياس الزاوية التي رأسها B. ها هو المثلث ديالنا. يلا يمكن لنا نطبقوا عليه مبرهنة فيثاغورس. فماذا سنقول؟ نعم AB أوسيتان زائد AC أوسيتان تساوي ماذا؟ نعم تساوي BC أوسيتان. نكتب ذلك. ها هي AB أوسيتان زائد AC أوسيتان تساوي BC أوسيتان. هنا غادي ندير واحد العملية مهمة جدا. غادي نقسم كل هذه العناصر على BC أوسيتان، وعندنا الحق في ذلك. يمكن تقسيم طرفين متساوية على نفس العدد بشرط يكون غير منعدم، وبC أوسيتان قيمة غير منعدمة. إذن تصل الكتابة AB أوسيتان على ماذا؟ نعم على BC أوسيتان. ها هي نقدر نكتبها هنا إذا شئت. تابع زائد AC أوسيتان على BC أوسيتان تساوي BC أوسيتان على BC أوسيتان. كما ترى قسمنا جميع العناصر المكونة لهذه المتساوية على نفس القيمة BC أوسيتان، وهذا ما سنكتبه في المرحلة الموالية. على هذا النحو. يلا دروكا AB أوسيتان على BC أوسيتان نقدر نكتبوها على شكل قوة واحدة. يلا ترى ما هي هذه القوة؟ نذكرك بالقاعدة A على B أو A أوسيتان على B أوسيتان تساوي، نعم، أو A أس N على B أوسيتان، نعممها أكثر، A أس N على B أس N يساوي A على B الكل أس N. يلا ماذا سنكتب هنا؟ نعم سنكتب AB على BC الكل أوسيتان. وهنا ماذا سنكتب؟ نعم AC على BC الكل أوسيتان. ثم BC أوسيتان على BC أوسيتان يساوي كم؟ العدد على نفسه يساوي كم؟ نعم يساوي 1. فتصل الكتابة على ذلك هكذا. طيب يلا الآن انظر معي إلى الشكل. نشوف كوسينوس ألفا يساوي ماذا؟ نعم كوسينوس ألفا يساوي طول الضلع المحاذي اللي هو AB على طول الوتر اللي هو BC. نكتب ذلك. وسينوس ألفا هو ماذا؟ نعم سينوس ألفا يساوي طول الضلع المقابل على طول الوتر أي AC على BC. ونحاول الآن إيجاد الرابط بين هذه الكتابة والصيغة التي توصلنا إليها بعد تطبيق مبرهنة فيثاغورس. إذا لاحظ النتيجة السابقة AB على BC الكل أوسيتان زائد AC على BC الكل أوسيتان يساوي 1. يلا كاين واحد الرابط بين العناصر المكونة لهذه المتساوية وما لدينا هنا. يلا لاحظ معي جيدا AB على BC يمثل ماذا؟ نعم يمثل كوسينوس ألفا. وAC على BC يمثل ماذا؟ نعم يمثل سينوس ألفا. أعيد AB على BC يمثل كوسينوس ألفا، وAC على BC يمثل سينوس ألفا. فكيف ستصير صياغة هذه الكتابة الرياضية؟ نعم ستصير على هذا النحو: كوسينوس ألفا الكل أوسيتان زائد سينوس ألفا الكل أوسيتان تساوي 1. وغادي نبدلو على الكتابة واحد الكتابة أكثر تبسيطا. نضع اصطلاحا سنتفق على هذه الصيغة. إذا عوض أن نقول كوسينوس ألفا الكل أوسيتان نعوضها بكوسينوس أوسيتان ألفا. تنوضع الأوسيتان فوق الحرف S تقريبا وتنزل القوسين. وكذلك سينوس ألفا الكل أوسيتان تنعوضه بسينوس أوسيتان ألفا، وتصير الصياغة النهائية لهذه الكتابة الرياضية على هذا النحو: كوسينوس مربع ألفا زائد سينوس مربع ألفا يساوي 1. هذه تعتبر من بين أهم الخاصيات في هذا الدرس أو أهم القواعد في هذا الدرس. نسجل الآن الخاصية: إذا كان ألفا هو قياس زاوية حادة غير منعدمة، فإن
كوسينوس مربع ألفا زائد سينوس مربع ألفا يساوي واحد، أو كوسينوس أس 2 ألفا زائد سينوس أس 2 ألفا يساوي واحد. هذه القاعدة نظرا لأهميتها القصوى في هذا الدرس سميت باللغة الفرنسية لا relation universelle de la trigonométrie. La relation universelle de la trigonométrie أي القاعدة أو العلاقة العالمية لدرس الحساب المثلثي. لا trigonométrie أي الحساب المثلثي. relation universelle. universelle جاءت من l'univers أي العالم، لهذا سميت هذه القاعدة بهذا الاسم نظرا لأهميتها الكبيرة جدا في الحساب المثلثي. متفقين؟ نشوفوا الآن التمرين التطبيقي. إذا علمت أن سينوس ألفا يساوي 5 على 4 فاحسب كوسينوس ألفا وطونجنت ألفا. الجواب إن شاء الله غادي تشوفوه في الحصة المقبلة من هذا الدرس. انتهت هذه الحصة من إعداد أستاذ عبدو، إعدادية صفاء مراكش. إلى اللقاء.